مين اللي نفسيته محتاجة بحر شاطئ هواهين. يلا حجزت لكم المكان، نجي نحط فرشتنا وشوي واي حاجة هنا قدام البحر. صباحكم سعادة ورضا الرحمن، ما شاء الله. شوفوا كيف أجواء حلوة خيالية. سعد الله صباحكم بكل خير المشاهدين في كل مكان. رحلاتنا مستمرة في هواهين. أعتقد غطيت أكثر الأماكن في هواهين خلاص. هواهين في شواطئ كثيرة، بس هنا شايفين مكتوب هواهين صاي 61 الشاطئ اللي أكثر الناس يكون فيها. شاطئ حي وفيها فعاليات كثيرة. هنا في مبيعات، أنا جيت مرة بدري، بغيت ألحق الشروق بس كذا باين إني ما لحقت الشروق، الشمس سطع. سلام على الشمس. هنا الشاطئ نحصل فيه خيول بس جيت مرة بدري. عارفين يا جماعة الخير ايش يعني هواهين؟
هو يعني راس بالتايلندي، هن يعني حجار او صخور. فزي ما انتم شايفين هن يأ زي ما انتم شايفين. قبل شوية كان في مراوش وكل شيء، يعني اللي بيسبح في إشراقة الشمس. شوف الجمال. والله نفسي انزل اتسبح. بس انزل لحالي طفش، ما في حمام. يلا استنى الربع. هذه كلها فنادق، كل هذه كذا فنادق، وفي مداخل كثيرة يدخل على يطلع على البحر على طول. وها هو أمامكم شاطئ هواهين. هواهين يألوي. سلام. مين اللي نفسيته محتاجة بحر؟ عشان الشمس انا ماني مفسخ الخوذة ولا اي حاجة، كذا كأني في الدباب. عشان الجو مو حار، الجو جميل. شايفين هنا كيف في مراوش. بحر هادي. نروح أماكن ثانية. بسم الله.
زي ما قلت لكم في الناحية هذه كل صاي يؤدي على بحر. هان قيتها ليه صاي رقم 1 تكيب. هناك في كافي امازون 7-11. نشوف البحر هنا كيف. شاطئ تكيب. هذه مبنى كامل لأمازون، في جلسات فوق، يعني مبين البحر هناك. أعتقد كوندومينيوم، نظام شقق، هدوء هدوء جدا. يا سلام، تخيل هذا بيتك، يكون عندك هنا جيت سكي، عندك كل شيء. نجرب هنا قواربك وجيت سكي واي حاجة نزل على البحر وتطول. كلام. طلع قاربك ولا جسكي تطول على بوتاية. والله يا جماعة الخير، المكان هنا مكان عام ولا أروع، من أحسن ما يكون قدام البحر. نقدر نسوي كشتتنا. اللي قدام البحر هذا كلها فنادق 5 نجوم، بس هنا الحكومة عاملة للعموم. يعني نيجي كم سيارة نيجي نوقف هنا ونجيب عزيمتنا، نجيب شعبنتنا ونجي نحط هنا. خلاص انت والبحر. شايفين كيف المساحة؟ يلا وقفوا سيارات هنا وطلعوا كشتتنا. اللي عنده جيت سكي، اللي عنده قوارب ينزلها من هنا. مكان ولا أروع. يلا حجزت لكم المكان، نيجي نحط فرشتنا وشوي واي حاجة هنا قدام البحر.